السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله اخواني واخواتي جميعا في التحليل الاسبوعي للذهب. مثل ما تشوفون هذا الشارت الاسبوعي، لا تزال التداولات محصورة ضمن اطار هذه الشمعة الحمراء الهابطة الطويلة هذه اللي تشوفونها. حتى الشمعة هذه اللي تشوفونها ذيلها طويل ما اغلقت الا ضمن اطار هذه الشمعة الحمراء الهابطة. كان في قوة شرائية، يعني أجبرت السعر إنه يرتفع من هالمستويات اللي تحت لين ما وصل تقريبا حول، يعني تجاوز 3/4 الشمعة هذه الهابطة، ولا تزال يعني التداولات محصورة ضمن هذا الإطار. نيجي الآن على الشارت اليومي. الشارت اليومي مثل ما تشوفون من وين ارتد السعر. الشمعة الحمراء هذه ارتدت من مكان مستوى، يعني ديماند زون، مستوى طلب، منطقة طلب، هذه ديماند زون منطقة طلب. حتى بعد ما ارتد منها جت شمعة صاعدة ابتلاعية ابتلعت الشمعة اللي قبلها. يعني كان في قوة، خلنا نقول نوعا ما شرائية، ابتلعت الشمعة السابقة هذه. فالظاهر في ميول للصعود، في ميول للصعود. يعني في المشترين ياسين يبذلون جهد انهم يحاولون يصعدون السعر لمستويات اعلى. نيجي على شارت الاربع ساعات. شارت الاربع ساعات مثل ما تشوفون نفس الشيء. هني كان ديماند زون، منطقة طلب، وارتد منها السعر. من منطقة الطلب كانت من 4492 لين 4523. حتى المنطقة هذه لامست أول قمة. هنا شوفوا أول قمة في حركة الصعود. أول قمة في حركة الصعود مثل ما تشوفونها ارتد منها. يعني حتى مش بس منطقة الديماند زون، منطقة طلب، حتى خلنا نقول منطقة دعم بعد، منطقة دعم، ومنطقة دعم قوية. نيجي على الشارت اليومي. الشارت اليومي مثل ما تشوفون هني كان عندنا ارتد السعر من المنطقة هذه، منطقة ذهبية كانت، يعني مثل يسمونها ويك تو ويك. هذه المنطقة بين الويك هذا والويك هذا ارتد منها السعر للمستويات مثل ما تشوفون. الحين يعني عشان نعطيكم المفيد، طبعا حركة السعر ميولها صاعدة في الاتجاه الصاعد. هذا يعني التقدير اللي احنا نشوفه حاليا. لكن يعني مثل ما تعرفون، يعني التحليل الفني ما يجزم باللي بيحصل أو بيحدث فيما بعد، لكنه هو فن إدارة الاحتمالات. فن إدارة الاحتمالات، نحط الاحتمالات ونحاول نديرها أفضل ما يكون وعلى أفضل وجه. نشوف عندنا الآن احتمال أنه ينزل السعر ويخترق منطقة الديماند زون هذه اللي تشوفونها. إذا اخترق المنطقة هذه، بينزل لها المستويات هذه 4510. بيكون عنده هني منطقة دعم، منطقة دعم من حدود 4510، 4510 إلى 4520. من 4510 إلى 4520 المنطقة هذه مثل ما تشوفونها. أنا أرسم لكم إياها. هذه المنطقة منطقة الدعم هذه، أو خلنا نقول مستوى دعم. حتى مثل ما تشوفون هني السلم عند مستوى الدعم هذا ارتد منه هني ارتداد كبير. من هني بدأ الارتداد، ارتدى من هني، وهني سوى إعادة اختبار ريتيست، وارتفع وكمل ارتفاعاته. فهذا احتمال أنه يرجع يختبر نفس المنطقة ويرتد منها أو يكسرها، هذا احتمال. لكن ومع ذلك نحن يعني نقول إن الميول صاعدة. شو اللي يعطينا يقول أن يعني في ميل صاعد وأنه بيكمل الذهب في الصعود خلال الأسبوع هذا القادم؟ شو اللي يخلينا نقول هذا؟ عدة اعتبارات. الاعتبار الأول مثل ما قلنا على الشارت اليومي، عندنا شمعة ابتلاعية بعد ما ارتد السعر من منطقة طلب ديماند زون. جت شمعة ابتلاعية ابتلعت السابقة، في قوة شرائية. هذا على الشارت اليومي.
على شارت ال4 ساعات مثل ما تشوفون ارتد من منطقة ديموند زون، وبنفس الوقت عندكم هني كانت أول قمة في الصعود اللي راوتكم إياها على الشارت اليومي. أول قمة في الصعود نفس يعني مستوى دعم، كان مستوى طلب ومنطقة دعم، أو مستوى دعم ومنطقة طلب، سموها اللي تسموها، بس هذا هو. هاي كلها تعطي دلائل قوة على الصعود. وعلى الشارت اليومي نفس الشيء مثل ما خبرناكم. يعني الحين حتى هني إذا تلاحظون لما نزل هالنزول هذا على الشارت اليومي، أعطانا شمعة يسمونها سبايننج تاب، اللي هي شمعة التردد أو الحيرة. هني هذه الزرقاء اللي تشوفونها شمعة الصعود. من وين هذا ارتد؟ شمعة الحيرة ارتدت من هذا المستوى أخواني حتى مستوى دعم، مثل ما تشوفون. هذه كانت مقاومة وارتد، وهذا دعم وارتفع. وحتى إذا تمدونه شوفوا، كان مقاومة سابقة وتحول لدعم. يعني مستوى مش بسيط، يعني مستوى في قوة نوعا ما. ففي احتمال انه يكتفي الذهب لين هالمستوى هذا ويرتفع، او ينزل شوي للمستويات هذه او قبلها. خلنا نقول هالمنطقة هذه، لان في ويك تو ويك منطقة هذه اذا رسمناها على الشارت اليومي مثل ما تشوفون، احتمال انه يوصل لهالمنطقة هذه ويكمل صعود. ولكن اذا كمل صعود، الله العالم يا اخواني، خلال الاسبوع بيكون عندنا يعني منطقة، يعني صفقة شرائية بتكون عندنا قوية جدا مثل ما تشوفون. لا هذه اللونج مثل ما تشوفون يكون هي بتكون لوين بتوصل، وين بتوصل مثل ما تشوفون لهاي المستويات، بتتجاوز القمة على قمة هذه. يعني خلينا نقول حول ال 4900، حول ال 4900. وقف الخسارة بيكون كبير نوعا ما، يعني وهذه ترجع لمهارة المتداول، لأن اللي يحدد هالشيء الشموع اللي بتي، اللي احنا مو بشايفين الحين شو جاي. الشموع القادمة اللي بتي في هالأيام هذه باكر أو عقب باكر، هي اللي بتحدد وين يوقف الخسارة. وين ممكن يكون هذا وقف خسارة، ممكن الداول الثاني يقول لا أنا يسدني بس المنطقة هذه وقف خسارة وأكمل. لكن مثل ما خبرتكم الميل صعودي، وإذا صعد بإذن الله بيكمل، بيستهدف مستويات ال 4900. طبعا انتم بتاخذونها مثل ما يقولونها حبة حبة، تاخذونها من المنطقة هذه للمنطقة هذه ال 4700. تيك بروفيت 1 مثلا 4700، تيك بروفيت 2 تاخذونها مثلا 4750، وتكملون يعني انتم ونشاطكم يعني. هذا اخواني كان يعني تحليل الذهب. طبعا مثل ما نقول نحن، هذه مو بتوصية، هذا تحليل لغرض التعليم فقط. ولا تنسون إدارة المخاطر أنتم اللي بتتحملونها، وهي الإدارة هذه اللي بتساعدكم على النجاح في التداول بإذن الله تعالى. سمحوا لنا طولنا عليكم أخواني، وأسبوع إن شاء الله يكون كله توفيق حقكم جميعا، وفالكم الأرباح بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.